السلام عليكم المشاهدين ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بفيديو جديد. غندير واحد العصير ديال الشوفان. هنا نص جبانيه ديال الشوفان، كنديرو التمر، كنديرو الزبيب، كنديرو البنان. هانتوما البنان كيفاش ديروا ليه؟ الا كان عندكم البنان هذا شوية به كثير عندكم، تشدوه ديروه في الميكه وديروا عليه شوية د الخل ولا الحامض، راه ما كيكحلش، كيبقى هو هو. نمشيو هو في الثلاجه. شي سيمانه دابا، يعني ما كيبقى هو هو. ديري له الخل ولا الحامض كيبقى هو هو. ولا درتوه بحال هكاك راه كتجبدوه كتلقاوه كحل. كنديرو هنا ثلاثة العواشق ديال السنيده، نديرو هنا يطرد الحليب. وهذا العصير هذا زوين زوين، يعني صحي وكلشي الوليدات. بسم الله. كنديرو هاد الشوفان ديالنا، كنديرو الزبيب، كنديرو السنيده، كنحلو هذا، كنحلو البنان ديالنا. هو شفتوه كي داير، هانتوما شفتوه كي كيبقى كما هو، يعني مزيان. ها شفتوه، كنشدوه كنديروه، نكبو عليه الحليب باش يطلق لينا شوية، باش ما يخسرش لينا الماكينة. حتى كيحيد منه شوية ديال الثلج عاد كنطحنوه. وكنبداو نصايبو التميرات ديالنا، كنقيوهم ونلوحوهم مع الحليب. بعد نكملوا هاد التميرات نطحنوه ونرجعوا لكم. ها هو العصير ديالنا من بعد طحناه. ديالنا هو هذا، كنتمنى يعجبكم وما تنسونيش باللايك والمشاهدة وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.